وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا مات الإنسان انقطع عمله إلا من ثلاث: صدقة جارية أو علم ينتفع به أو ولد صالح يدعو له، أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم. সকলেই মুহাব্বতের সহিত নবীর শানে দরুদ পড়ি। اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. موت قاسم جائے غافل اختتام زندگی، موت قاسم جائے غافل اختتام زندگی، در حقیقت موت تیری ابتدائی زندگی. یہاں ہم سب مسافر ہیں، وہی آخر ٹھکانہ. یہاں ہم سب مسافر ہیں، وہی آخر ٹھکانہ. کوئی آگے روانہ ہے، کوئی پیچھے روانہ، کوئی آگے روانہ ہے، کوئی پیچھے روانہ.